اليوم عندي لك تحدي بسيط من 100 درهم، تحدي بسيط ونافع، نافع بزاف غينفعك. من 100 درهم، فين ما تخرجي 100 درهم، فين ما تشوفي هاد 100 درهم هادي، هاد الورقة هادي فين ما تشوفيها حيدي منها 10 دراهم. فين ما خرجتيها، خرجتيها تقداي، خرجتيها تخلصي الضو، خرجتيها تصيب تشري البوطة، فين ما خرجتيها حيدي منها 10 دراهم ولوحيها في هاد الصنيديقة، لوحيها في الصنيديقة. هاد الصنيديقات راه كاينين موجودين، ولا ديري قرعة كما كانت. المهم تحدي بسيط ونافع بزاف. فين ما تشوفي هاد 100 درهم هادي، فين ما تخرجيها في بزطامك حيدي منها 10 دراهم، حطيها في جهة أخرى من بزطامك حتى ترجعي وديريها في الصنيديقة، اولا تحيديها في الدار، صرفيها في الحانوت ورجعيها للدار، ديريها في الصنيديقة. واخا غادي تيرونجي شوية ولكن مزيانه كتنفع. حيديها اختي مني تشوفي هاد 100 درهم، مني تشوفيها حيدي 10 دراهم ديريها في الصنيديقة. كنأكد ليك بان هاد التحدي البسيط غادي يخليك ديري علاش ترجعي. فيما حيدتي 10 دراهم، فيما حيدتي 10 دراهم ديريها، فيما هزيتي 100 درهم حيدي 10 دراهم، ضروري ومؤكد. خدي التحدي على طول السنة وغادي تشوفي ان شاء الله هاد الصنيديقة تعمر وغادي تنفعك في حياتك. فيما بغيتي شي حاجة او طوارئ او ما قدوكش فلوس او غادي تلتجئي ليها، واذا ما التجأتيش ليها خليها، من الاحسن تبقى على طول السنة وغادي تشوفي ان شاء الله شحال غادي تجمعي ديال الفلوس من 10 دراهم. المهم هدي هاد 100 درهم فين نهزها، انا عندي هاد القرفيه هادي فين ما نهزها خاصني نحيد منها 10 دراهم ونحطها في الصندوقه كي قلت لكم، وغادي ديري علاش ترجعي كي قلت لك. خليها لمدة عام كامل، ديري تحدي مع راسك وغادي ينفعك ان شاء الله في اي حاجة كنتي محتاجاها. كانوا كتوبة الدراري، كان دخول مدرسي، جاتك على اي موسم، اي عيد، اي حاجة غادي تحليها غتلقاي فيها الخير والبركة، غادي تنفعك بزاف بزاف بزاف.